بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. أبناء وبنات طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، ومع الأسبوع العاشر وتقييمات الأسبوع العاشر. وتعالوا نبدأ بالتقييم الأول. أجل إن ذا يوم لمن يفتدي مصر، فمصر هي المحراب والجنة الكبرى. حلفنا نولي وجهنا شطر حبها، وننفد فيه الصبر والجهد والعمر. نبث بها روح الحياة قوية، ونقتل فيها الضنك والذل والفقر. بيقول لي أول سؤال: إيه سبب اعتماد الشاعر على الأسلوب الخبري؟ طبعا ده ثوابت بيعتمد أي شاعر على الأسلوب الخبري لتقرير حقائق مجردة لا تقبل الشك. السؤال ده ثابت تحفظه حفظ. أول ما أقول لك ليه استخدم الأسلوب الخبري: لتقرير حقائق مجردة لا تقبل الشك. ما علاقة البيتين الثاني والثالث بالبيت الأول؟ هنا بيقول لي إن هو هيفتدي مصر. وطب هيفتدي مصر إزاي؟ ابتدي بعد كده يوضح لي: حلفنا نولي وجهنا شطر حبها، نبث بها روح الحياة قوية. يبقى الأبيات دي عبارة عن توضيح للي قبلها. يبقى العلاقة بين البيتين دول التوضيح. طيب، قال أبو بكر للأنصار يوم السقيفة. بيقول لي مديني فقرة كده واستنتج من النص السابق عامل من عوامل ازدهار الخطابة في عصر صدر الإسلام. أسلمنا قبلكم وقدمنا في القرآن عليكم، أنتم إخواننا في الدين، شركاؤنا في الفيء، أنصارنا على العدو، آويتم وواسيتم ونصرتم، فجزاكم الله خيرا. طبعا من معروف ان عوامل ازدهار الخطابة ان الخطابة استخدموها كايه؟ سلاحا من اسلحة الدعوة. يبقى كانت الخطابة سلاحا من اسلحة الدعوة للرد على الخصوم. هو عايز مني طبعا يعني سبب واحد: بين سبب اعمال صيغ المبالغه. مديني جمله كده فيها صيغه مبالغه عامله وبيقول لي سبب اعمالها: العلماء الفطنه قلوبهم. اهي الفطنه، خلصت كده. يبقى سبب عملها انها معرفه او مقترنه او محله بقلب، فنقول محلى بقلب. محلى بال او معرف بال او مقترن بال. العلماء الفطنة قلوبهم، فين معمولها؟ قلوبهم. مين اللي فطنة؟ قلوبهم. يبقى المعمول بتاعها قلوبهم. اعرابه طبعا فاعل مرفوع بالضم، وطبعا لو حبيت اعرب الهاء في محل جر مضاف اليه. مديني بيت شعر بيقول لي اكتب عليه تعليق: فابتدر مسعاك واعلم أن من بادر الصيد مع الفجر قنص. يعني اخرج مبكرا لعملك، اسعى واخرج مبكرا، لأن اللي بيخرج مبكرا يفوز بما يريد، زي الصياد اللي بيقنص الفريسة. يبقى ينصح الشاعر بالسعي المبكر للعمل، لأنه سيكون سببا في الفوز في العمل. ننتقل للتقييم التالي: أيها النيل الذي قد فاض من ريق السحاب، يا ملاك الخصب والعمران في القفر اليبابي، قد طويت العمر تسري في وفاء وانسياب. ايه عاطفة الشاعر؟ نلاحظ هنا طبعا ايه؟ حب واعجاب بالنيل. حب واعجاب بالنيل. طويت العمر، هل العمر ممكن نطويه؟ صور العمر بشيء مادي يطوى، يبقى دي استعارة مكنية.
استنتج الفن النثري الذي يمثله النص. كتب عمر إلى معاوية، خلصت، كتب عمر إلى معاوية يعني بيبعت له رسالة، يبقى الفن النثري الرسالة. أعرف ما تحته خط. الناجحون في أعمالهم، الناجحون مبتدأ، مالهم؟ إرادتهم قوية مع بعضها، دي خبر جملة اسمية. طب الجملة الاسمية بتتكون من إيه؟ من مبتدأ وخبر، يبقى إرادتهم دي مبتدأ ثاني مرفوع بالضمة، وطبعا الهاء في محل جر مضاف إليه. أما هنا قوية دي صيغة مبالغة عاملة، مين اللي قوية؟ إرادتهم، فإرادتهم هنا التانية هتبقى فاعل مرفوع بالضمة، وبرضه الهاء في محل جر مضاف إليه. عايزين تعليق على الجملة. خير العفو ما كان عند المقدرة. الإنسان يدخل في زمرة الأخيار، يعني يكون في جماعة الأخيار، حين يعفو وهو قادر أن يأخذ حقه. يبقى الإنسان يكون إنسان خير يدخل في زمرة الأخيار إمتى؟ لما يعفو وهو قادر أن يأخذ حقه. ده التعليق. التقييم الثالث. ألم تر أني والتكرم شيمتي وكل امرئ جار على ما تعودا، أطهر أسوابي من الغدر والخنا وأنحو إلى ما كان خيرا وأمجدا، وشاعر سوء يهضم القول كله إذا قال أقوى ما يقول وأسندا. بيقول لحدد الغرض الشعري. لو بصينا ألم ترى أني والتكرم شيمتي، أنت ما تعرفش أن أنا من شيمتي من صفاتي التكرم، يبقى هنا الفخر. خلصت كده غرض الأبيات الفخر، الشاعر بيعظم في نفسه. اللون البياني أطهر أسوابي من الغدر، صور الغدر ده بنجاسات بيطهر منها أسوابه، حذف النجاسات الطرف الثاني، تبقى استعارة مكنية. وطبعا استعارة مكنية لو حبيت أقول سر جمالها هو ما طلبوش هيبقى التجسيم. قال الشاعر واصفا ظلم الاستعمار وحرمان المواطنين والمخلصين من العودة لوطنهم: أحرام على بلابله الدوح حلال للطير من كل جنس. هنا الشاعر أحمد شوقي، وكان الإنجليز قبضوا عليه ونفوه لأسبانيا، فهنا بيصور الشاعر أحرام على بلابله العصافير الصغيرة، إزاي تكون حرام على الدوح اللي هي الشجرة، وحلال لكل الطيور الغريبة. تيجي الطيور الغريبة تطرد البلابل وتاخد الشجرة اللي هي الدوح، يبقى كأن الدوح ده هو الوطن والبلابل هم المصريين اللي بيطردوا زي أحمد شوقي. طب والطير دول المستعمرين. يبقى هو عايز مني الصورة في كلمة البلابل، صور أهل الوطن بالبلابل، حذف أهل الوطن الطرف الأول، تديني استعارة تصريحية. طيب صور أهل الوطن أشخاص بالبلابل، بسر جمالها التوضيح. أعرب كلمة نفسه. الإنسان ذواقة، ذواقة صيغة مبالغة عاملة. مين اللي ذواقة؟ نفسه، يبقى هيبقى أعربها فاعل لصيغة المبالغة العاملة، فاعل مرفوع بالضمة، والهاء طبعا لو حبيت أكمل في محل جر مضاف إليه. اكتب لافتة عن أهمية العلم، بس بيقول لي استخدم فيها التشبيه البليغ. طول ما استخدم تشبيه بليغ يبقى ببساطة كده العلم نور والجهل ظلام. كده انا استخدمت له تشبيه بليغ، صورت العلم بالنور والجهل بالظلام. وبكده احبابي نكون انتهينا من تقييماتنا الثلاثه، ونبدا بالاداء الصفي. مع الاداء الصفي جايب لي: يا ايها الرجل المعلم غيره هلا لنفسك كان ذا التعليم،
ما نوع المحسن البديعي؟ في غيره ونفسك. طبعا دول عكس بعض، يبقى طباق. يبرز المعنى ويوضحه، بس هو مش طالب مني سر الجمال. بيقول لي ميز مما يلي اعراب ما تحته خط في البيت السابق. حذر امورا، وهنا حذر صيغه مبالغه على وزن فاعل، وامورا المعمول بتاعها. حذر انت امورا، يبقى امورا هنا مفعول به، مفعول به لصيغه المبالغه العامله. لصيغة المبالغة، يعني ده معمولها، وطبعا هنا منصوب وعلامة نصبه الفتحة. حدد نوع الاستعارة في البيت التالي. لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال من طبعه الغضب. لا يحمل الحقد، هل الحقد ممكن نحمله؟ صور الحقد بشيء مادي يحمل، حسب الشيء المادي الطرف الثاني، ولما يحذف الطرف الثاني طبعا تبقى استعارة مكنية، لأنه حذف الطرف الثاني اللي هو المشبه به. لكن لو كان حذف الطرف الأول المشبه كانت هتبقى استعارة تصريحية. استنتج بيقول لي سمة مميزة لأسلوب الخطبة في العصر الإسلامي. بغض النظر عن قراءتنا لهذه الخطبة، فاحنا عندنا سمات مميزة للخطبة في عصر صدر الإسلام. ايه السمات دي؟ عندنا مثلا طهارة ألفاظها، عندنا كمان ترابط الأفكار، وعندنا أيضا اللي عايز أقول سهولة الألفاظ وضوح المعاني، وكمان تأثرها بالقرآن الكريم. والحديث الشريف. بس طبعا هو عايز مني سمة واحدة، فممكن آخد مثلا طهارة ألفاظها أو ترابط أفكارها. أخيرا بيقول لي حدد مما يلي صيغة المبالغة مبينا سبب عملها. لا تزال مصر خفاقة رايتها. لا تزال مصر خفاقة رايتها. هنا مصر دي اسم تزال وخفاقة خبرها. خفاقة هي صيغة المبالغة. الأول بيقول لي حدد صيغة المبالغة، هي كلمة خفاقة. ما هو إعرابها خبر، وما دام إعرابها خبر يبقى اعتمدت على مبتدأ، ده سبب عملها. يبقى هنا إنها نكرة سبب عملها، ونكرة كمان دلت على الحال أو الاستقبال، وإيه كمان؟ وبعد كده اعتمدت على مبتدأ. وبكده يا أحبابي نكون انتهينا من الأداء الصفي، والآن مع الأداء المنزلي. في الأداء المنزلي مديني الشاعر أبيات عن مدينته، مدينة الإسكندرية. بيقول لها أحبك والحب لو تعلمين ربيع القلوب ونور المقل، وحين يحاصرني الاغتراب أعانق في مقلتيك الأمل، فأنت التي تسكنين الفؤاد وكل البلاد سواك طلل. عايز مرادف المقل. طبعا المقل ده اللي هي مقلة العين، فإذا المراد بها العيون. العيون. أنت التي تسكنين الفؤاد، نوع الصورة. الشاعر طبعا بيكلم مدينته، صور مدينته بشخص يسكن. طب وصور الفؤاد بمنزل بتسكن فيه، يبقى كده حذف الطرف الثاني في الحالتين، يبقى نوع الصورة هنا استعارة مكنية. تميزت الخطبة في عصر صدر الإسلام بعدة مميزات، طبعا منها طهارة الألفاظ، ممكن كمان نقول ترابط الفكر،
ترابط الفكر. هو عايز مني اثنتين، عايز زود اقول طبعا التأثر بالقرآن الكريم والحديث الشريف. أحريص أنت على رضا والديك، عايز مني إعراب أنت. الأمواج عالية لكن السفينة يقظ ربانها، عايز أيضا إعراب ربانها. طبعا حريص دي صيغة مبالغة عاملة لأنها نكرة واعتمدت على استفهام، وأنت المعمول بتاعها هيعرف فاعل، يبقى أنت دي إعرابها فاعل. طبعا عشان أنت الأول بس ضمير، فهقول له قبل ما أقول له فاعل لازم أقول الأول إيه؟ ضمير مبني. أنت ضمير مبني في محل رفع فاعل، وطبعا في النفي والاستفهام بنقول دايما فاعل سد مسد الخبر، سد مسد الخبر. ايضا هنا يقظ دي صيغه مبالغه عامله لانها اعتمدت على مبتدا. طب وربانها ده المعمول بتاعها، مين اللي يقظ؟ الربان. ايضا الربان هنا اعرابها فاعل مرفوع وعلامة رفعه طبعا ايه؟ الضمة. وأنا حبيت أكمل طبعا الضمير اللي هو الهاء ده في محل جر مضاف إليه. الضمير في محل جر مضاف إليه. نوع الاستعارة فيما تحته خط فيما يلي. أحبك مصر من أعماق قلبي وحبك في صميم القلب نامي. هل الحب بينمو؟ صور الحب كائن حي بينمو حسب الكائن حي الطرف الثاني، تبقى دي كده استعارة مكنية. استعارة مكنية. طيب قد حملت السراج. السراج ده اللي هو المصباح، النور. طب هي مصر بتحمل العلم ولا بتحمل المصباح؟ بتحمل العلم. صور العلم بالسراج، حذف العلم الطرف الأول، تبقى السراج دي إيه؟ استعارة تصريحية. وطبعا معروف إنها لما بتكون الصورة كلمة واحدة غالبا بتكون استعارة تصريحية. أخيرا مديني حكمة وبيقول لي علق على هذه الحكمة. القناعة كنز لا يفنى. أعلق على هذه الحكمة في حدود سطرين. أن القناعة هي التي تكون سببا في سعادة الإنسان فيشعر بالرضا. أما إذا لم يقنع فيكون سببا في عدم سعادته. يبقى القناعة هي اللي بتكون سبب في سعادة الإنسان عندما يشعر بالرضا بسببها. طب لو الإنسان ما كانش قنوع ده هيكون سبب في عدم سعادته. وبكده يا أحبابي نكون انتهينا من الأداء المنزلي. وفقكم الله.